ما شاء الله. تمام. بالنسبة لنصف العلامة على الشيء. الحمد لله. كذا بس انا تمام. شايف كذا. انه في سبولس كمان. كذا. لا لا، حركة هنا. إرادية. هنا. لا حرك. ايوه شوف هذا هذا. حرك يعني. شوف هذا بالنسبة كمان positive positive. يا شيخ. Positive. ايوه هلا خلي العملية الثانية. هذا اقوى. يعني في reflex فيها. ايوه. يعني طلب حركها، بس هنا لا، انا لما تشد عليها بتعمل زي stimulation قوي على فكرة. ايش هذا؟ عملت reflex على ال knee، على ال ankle، على ال knee. طيب. شو لك hammer؟ بدها hammer هاي. لا ما يحتاج، ما يحتاج، لا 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 ما يحتاج هنا. انت حاسس فيها هنا يا عم؟ حاسس فيها؟ شوف تحرك اعمل كذا، قوم. لا لا اطلع اطلع. ايوه ايوه. طلع طلع طلع. يلا بسم الله بسم الله. ايوه تمام. بس ارجع. خلاص ارجع ارجع من نفسك. الحين اقلب اقلب اقلب. لا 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 رجلك رجلك. لا بس هو يعني على لما شد احسي بالاصابع، احس يعني. انت كان على سقاله عم واقف عالية. Okay. ما في رسم تمام. فيش reflex، بس عمل MRI، عمل شيء. عملنا هذا. ما في شيء. شو صورة؟ هاي صورتها الرجال بس راحت طولت شيء.